السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب يكونوا دايما بخير. طبعا يا جماعة النهاردة جاية لكم بوصفة جميلة جدا جدا وهتنفع كل بيوتنا. هتمنع طبعا عن اولادنا العين والحسد والنظرة. النهاردة وصفتنا الملح والمية. مفيش ابسط من كده. طبعا يا جماعة الملح ما شاء الله اللهم بارك، ليه فوائد كتير جدا جدا في البيت، وارخص حاجة الكيس طبعا بجنيه. عن تجربة يا جماعة والله العظيم ثلاثة، أنا على طول برش ملح في بيتي أو برش المية بملح. يعني بجيب كده كوبايتين من المية. طبعا أنا بحط طبعا في إزازة، ما بحطش في كوباية، بس أنا جايبة كوباية النهاردة عشان أوريلكم. أنا بحط كده إزازة كده لترين ولا حاجة، وأحط فيها معلقتين من الملح وأرجها جامد، إن الملح عشان يسيح كده في قلب المية، عشان يدوب في قلب المية. طبعا برشها قدام باب شقتي الصبح قبل ما ولادي يطلعوا على مدارسهم. لازم اعمل ارشلهم ميه بملح. بتمنع طبعا النظره وبتمنع العين. اي حد طبعا عايز يأذيكي انتي وولادك، بتفسد اي حاجه وحشه. الملح طبعا ما شاء الله اللهم بارك، وارخص حاجه يا جماعه الكيس بجنيه، يعني مش حاجه خالص. مش عايزه ترشي ميه بملح، رشي ملح كده. يعني هاتي كيس كده وافتحيه، حطيه قدام بابك كل يوم الصبح قبل ما اولادك يطلعوا على مدارسهم. رشوا كده شويه ملح كده قدامهم وهم ماشيين. بتمنع اي حاجه وحشه. لو نظره تروح الحمد لله رب العالمين. لو اي حد يعمل لهم حاجه، طبعا انتوا عارفين الناس المؤذيه كتير، فربنا يا رب يبعدهم عننا ويبعد عننا الشر، اللهم امين. انا دايما بصراحه برش ميه بملح قدام باب بيتي، وبرش الملح كده ساده، يعني حاطه قدام بابي كيس ملح كده عشان افتكره. واول ما ولادي خلاص هيطلعوا على مدارسهم برش الملح قدامهم كده وهم ماشيين. ويا سلام بقى لما ترش الملح يوم الجمعه والصلاه كده شغاله، تبخري بقى بيتك كده وتجيبي كيس ملح وترشيه كده في الركان. ما شاء الله اللهم بارك. الملح طبعا ليه فوائد كتير جدا جدا جدا. بصوا طبعا انا بقول لكم ممكن تجيبوا الميه بملح وترشرشوا كده في قلب البيت من جوه، وفي قلب قدام الباب عندك، قدام باب بيتك او باب شقتك. وممكن ترشي الملح كده ساده، يعني ما تحطيش عليه ميه ولا حاجه، من الكيس كده على طول وترشي. يا دوبك كده رشاشه بسيطه كده قدام بابك، تمنع طبعا العين وتمنع الحسد وتمنع النظره عن ولادنا. وربنا يبعد عنا الناس المؤذيه، ويكفيكوا كده شر الحاسدين الحاقدين. واتمنى يا جماعه النهارده الفيديو يكون عجبكم، وتسلموا لي يا احلى عيله. ربنا يحفظكم ويبارك فيكم ويبعد عنكم العين، اللهم امين يا رب. لو الفيديو بقى عجبكم النهارده ما تنسوش اختكم شوشو في اللايك الحلو بتاعكم. ومتشكره جدا جدا لدعمكم ليا. ربنا يحفظكم ويبارك فيكم. احلى عيله. تسلموا لي يا حبايبي. السلام عليكم.